في مرحلة من مراحل العمر نحتاج استراحة، ونكتفي بهذا القدر من المعاناة والمشاحنات، نكتفي من العتاب والشجار والخلاف، نكتفي بما مر من العمر من مشاهدة أشخاص وعلاقات سرقت أجمل لحظات الحياة دون أن نشعر. نعم، لقد استنفذنا طاقات من الغضب والتعصب والإصرار على أمور فاشلة، ومشاعر ضاعت هباء، وصداقات هشة. تعلمك إن ما كل قرب أمان، ولا كل ضحكة صدق. بعض الناس يمرون عشان يعلمونك، مو عشان يكملون معك. لذلك احفظ قلبك